السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم مسمن دو ما فاصون، خاطر كاين اللي يدير فيه لا فارين وكاين اللي ما يديرش فيه. هو لو ميور نورمالمون اللي ما يديروش فيه لا فارين، مي انا جو في لا فارين بور كو جي غان دو طون من نعجنوه بيدي. ça prend pas beaucoup de temps, c'est pour ça نزيد غير شويه فارينه. هذا ان فير ابري 100 غرام. وهنا كاين دو بول تاع سمول فين اكسترا فين، سمول اكسترا فين. انا نخدم لي سكنوا فرنسا فانتازيا اكسترا فين. ونسحقوا دو بول دو سمول اكسترا فين و ان فير دقيق جدا، رقيق جدا، سميد دقيق رقيق جدا، وكاس فارينه. وهذا ان بول تاع لو فرواد في ان كويير تاع سال، ان كويير تاع سكر، اون دومي كويير تاع سال تاع ملح. في الماء نخلط الملح مع السكر، دو بريفيرونس نديرو هكاك باسكو ابري ما نقول لي غران لا تطلع لنا جهه وجهه، لا تجينا جهه ملح. لاستيس تاع لي بروفيسيونيل هي يديروا الملح والسكر في وسط الماء دون تو لو نورمالمون دون تو لي ريسيت دون تو العجين كاع كيما دار، هي لا ميور دي شوز. اما لا غادي ندير دو بول تاع سمول وندير فيغ تاع فرينه وندير ان بول تاع ما فرواد جاي من الروبيني ديريكتومون، فيه une cuillère à soupe de sucre et une demi-cuillère à soupe de sel. Mélangez tout. ولا خصني الماء بيان سور جو راجوت، نزيد شويه ماء. نورمالمون تجيني واحد الان بول دمي دون هاد في هاد لا ريسيت. غادي نديرها ومن بعدها نوريكم نخلط كلشي تو او ميم طون، ابري نوريكم الريزلت. هذاك البول درته كاع تاع الماء غرفيه، مي il me faut زوج صوالح باش ينشح لك مسمن. هي الماء يكون بارد، لو دو روبيني. خلطتها، درت لها غرفيه ونص تاع ماء، ان بول دمي دو. لافونتاج بوغ افوار هذا المسمن يجيكم شباب، سي لو يفو كي سوا فرواد. والحاجه الزوجه on mélange le sucre avec le sel dans l'eau avant de le mettre sur le smid. والحاجه الثالثه il faut pas mettre بزاف الماء، خاطر الماء هو اللي خاصه المسمن، باسكو كي يغلبك في الماء صاي ما ديجا. انا هنا بارابور هكاك راه شويه راني مزيده الماء، درت ان بول دمي في دو بول تاع سمول. دونك غندير في ان ساشي حتى الحشيه واحد 5 ولا 6 باش عاد نخدمه. تسمى il faut qu'il se repose au moins 6 minimum. انا غادي واحد 5 ولا نخدمها ان شاء الله. علي اتوتال ابري 5 اكزاكت غادي ندروك نعجنها ان شاء الله. دروك غادي ندير فيها 9 maintenant يجي 14. نعجنها نقلعها من الساشي، نقلع هادي. ابري على بلون دو طرافاي لي بروبر. C'est pas beaucoup, hein. On n'a pas besoin beaucoup de pétrir. De cette façon, si on a besoin de l'eau, là j'ai pas besoin, c'est juste je vous montre. Si on a besoin de l'eau, نزيدو الماء، نقعدو نزيدو غير هكا avec les bouts تاع les doigts تاعنا، نديرو كوم سا هكاك برك، سي تو غير هكا. باسكو ابري سي زدنا الماء بزاف سي فوتو صاي. اما انا ما خصنيش الماء، غادي نعجنها بهاد لا تيكستور حتى يولي العجن، حتى كي جو تير كوم سا ما نبقاش سا ديشير با. دوك نديرها ان شاء الله ونوريكم. بعد ما درت لها هاد لي بول زدت شويه زيت من فوقها وفيلميتها، درت لها فيلم اليمونتير جو لي كوفر. دوك خليه يروبوزي واحد 15 مينوت حتى 20 مينوت. ابري نبدا في البريباراسيون تاع باش نخدم دي بياس تاع المسمن تاعي نورمال. دونك نخليه يروبوزي نعاود نولي. كي كملت لها العجين الدليك، كي ندير صبعي هاك يغومونت يعاود يطلع باش نعرف هنا ساكول. مي كي نديرو هكاك سا غومونت il reste pas dans sa place نورمالمون. ماشي كون الي با بيان بيت معجونه غايه، غادي كي ندير هكا يقعد في بلاصته. مي ابري افيك 1 مينوت ولا سا غومونت. ريغاردي هاد البلايص عادو ولاو بلاصتهم. ليسونسيال كاسكون دوا فير،
صاي دروك عجنته. نحكم هذا بانسو، عندي هذا السني دائما دايرته لهذا الصوالح، ندير فيه شويه زيت. جو برون في يدي تاني شويه زيت هكا، ونحكم العجين تاعي اولا بعد ما نعجن، وجو فيه هكاك دي بول ابوبخي قد حبه تاع موندارين. جميل ندير فيهم شويه زيت ونديرهم هنايا في بلايصهم. هي باش نقول لكم معلومه، اللي يبغي يدير محاجب سي لا ميم شوز. شوفوا السكر انا درت اون كويير كبيره، هذيك لا كويير تاع السكر ترد هذا، ترده تعطيه هذاك، ترده دوغي في لا كويسون، تعطيه هذاك لا كولور هذيك تاع بيان كوي، تاع اون ديري حاجه سكري، ماشي كيما لي كريب ما نديرو كلكو كويير، ولي كريب صالي ما نديرو الملح بزاف. دو سيت فاصون جوسكا جي فيني ابري جو ريفيان. بعد ما ريح خليته واحد 15 مينوت ريح ولا بلوس. نقبض شويه دهان، ميلونج تاع دهان مع الزيت، نحميهم ونقبض الحبه تاعي ونديرها نديرها زعما بيان، نديرها الزيت مليح والدهان. ولو كان ما تبغيش تمشى تاني نقعد نزيد غير بيدي غير بصباعي نزيد. ابخي نحل هكا بيان كوم يلفو الماكسيموم حتى اللي نخافها تتقطع عاد نحبس، ما يليقش تاني تتقطع. هذا الاخر مي ما تقطعت لي صافي دير خليته يريح غايه، سي ما ريحش غايه غادي يتقطع لي سي سيور. ميم نعجنه غايه نحكم هكا ونرد هنا، ونعاود لوط كوتي وسي نحكم هاك ونرد اون فاس ليا، ونحكم كلكو غوت تاع هذا الدهانيتو، ونزيد ندير له شويه سميد هذاك اللي عجنت به، مي هذا ماشي طايب، هذا السميد فوالا سميد نورمال دو تافي صرف وانا نحط فيه. ابري تو لي زيكستريميتي نجبدهم ونعاود نردهم كاع لي زيكستريميتي ها جوسكا جو فورم هذا الكاري. ومورا من نخدمه خليه دو كوتي يريح واحد 5 مينوت، نخدم 3 ولا 4 عاد نبدا نطيب. لا ميم شوز غادي نعاودها هنا ونعاود لا ميم شوز كي نبدا نطيب. نقول لكم نخدم واحد 3 ولا 4 بلا ما ريحت لا بروميير، ونبدا بلا بروميير في الطياب. ندير هكاك ونبدا بلا بروميير، وفي الطياب نوريكم ديجا انا طيبت وحده ولا زوج، دوك نزيد نكمل معاكم لو ريست. ما ريح واحد 5 ولا 10 مينوت معرفتش اشدها. نقبض هاد لا فاصون صاي غادي نديره في المقلتي ولا الطاجين هطاي. نقبض بالعرض جو تير فيغ لا لارجور، ما نقبضش لا اوتور، ونحكمها بهاد لا فاصون بهاد لي مان اون دسو تاع هذا المسمنه، نرفدها بهاد لا فاصون. تما راني جابدتها للعرض، تما كي غادي نرفدها على الطول غادي تهود اوتوماتيكمون وتخدم لا فون تاع كاري. كي ندخلها في مقلتي نقبض لي زيكستريميتي تاعها كاع لي كوتي، نتمشى بهم هكاك بهاد لا فاصون هكاك، ما يجينيش غليظ في لي كوتي وهذوك لي كوان تاعها يجي غليظ. نسمن يكون مليح كي الكوتي تاعو يكونوا طريين، يكونوا رقاق على حساب لا لارجور تاعه. دوك غادي نخليها طيب. نجم ندير كلكو غوت تاع دهان فوقها، مي سي فاكولتاتيف ماشي اوبليغاتوار. غادي نخليها طيب. اون فوا تبدا تصفى لي كريمه هكاك نقلبها. غادي كي نقلبها مام دروك راني نحس بلي تنتفخ، هاي تنتفخ هكاك تبان بلي هذا زعما بلي راني راه معجون غايه كاع لي كوتي راهم ينتفخوا، يبقوا دي كوتي مهودين مي راهم ينتفخوا. دوك غادي كي طيب شويه نقلبها لوط كوتي ونخليها طيب بيان. هما راني درتهم دروك، هما انا هادو كي قاعد ندير فيهم قاعد ينتفخوها يطالعوا يعاودوا يهودوا.